باتنة. بدنا نتعرف على اللهجة الشاوية، نشوف شي حدا نسأله على اللهجة الشاوية. وش رايك أخي، لاباس؟ لاباس. الاسم؟ صلاح الدين. ما شاء الله. جيب لي هذاك الشيء مثلا. هويد غوسين. ها؟ هويد غوسين. أويد غوسين. مثلا بدي آكل. خسرتشو. ها؟ خسرتشو. خسرتشا. وكي نقول مثلا راني جيعان نقول انشلوزا. أمشلوزة. ها انشلوزا. كيف حالك؟ متى الليل. متى؟ متى الليل. متى الليل؟ ها. نروح نشتري ملابس. نروح عند نصغار. ها؟ هيا نروح عند نصغار كيما القبائليه دوكا، القبائليه والشاويه كاين كلمات يتشابهوا. ايه؟ وكاين كلمات ما يتشابهوش. مثلا نعرف انا كلمات في القبائليه، مثلا كيما حنا نقولوا التشا، هما يقولوا ازكى. وش معناتها؟ غدوه. غدوة. الشا وأزكى. ايوه، القبائليه يقولوا ازكى وحنا الشاويه نقولوا التشا. ما شاء الله. OK. بارك الله فيك. فيك مشكور. بركة. الله يسلمك. بارك الله فيك. شكرا، يعطيكم الصحة. في اللهجة الشاوية هاي ممكن يختلفوا من ولاية لولاية أو من ريف لريف. ما ذرقاز، الراجل ذرقاز، بالقبائلي أرقاز، يعني شبيهة للقبائلية. ثم الطيف امرأة. العزيز، باش نجيك صراحة لك، شغل هنا في باتنة ما كانش اللي يدير معاك les vidéos. أبحث عن أشخاص يتكلمون اللهجة الشاوية لكي أعرف على اللهجة الشاوية بعض من الكلمات. سألت الكثير من الناس في الشارع ولم أجد أحدا. ماذا أفعل؟ لقد تعبت، إنني 45 دقيقة وأنا أصور.